بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى اليوم غنحاولوا نكملوا دونك الدرس الأخير اللي هو لا بروبيتي. بالنسبة لهذا الدرس كيترك كيتبازا بزاف على الدرس ديال الدينومبرومون. إذا غنبداو بلا ديفينيسيون ديال لا بروبيتي ديال واحد ليفينمون أ. إذا البروبيتي ديال واحد ليفينمون أ كتكون دايما هي الكاردينال دو أ سور لو كاردينال دو أوميغا. بالنسبه لهاد البي دو ا، هاد القيمه ديال بي دو ا راه ديما غتبقى تنتمي للانترفال 0 1. علاش غتكون تنتمي ل 0 1؟ لان الكاردينال اوميغا كيكون دائما اكبر من او يساوي كاردينال اوميغا، اذا سوبيريور ايكال، وبالتالي هذه غتكون ديما المقام اكبر من البسط، اذا غتكون انفيريور او ايكال 1. وديما هي اكبر من 0، لان في حاله الا كان ليفينمون امبوسيبل وكان الكاردينال ديالو كيساوي 0، ديك الساعه بي دو ا غتساوي 0، وغيولي ديما بي دو ا كتنتمي للانترفال فيرمي 0 1. يعني ما يمكنش تحسب شي بروبابيلتي وتلقى اكثر من واحد، ديما خصها تكون في 0 1. بالنسبه البروبابيلتي ديال ليفينمون كونترير بي دو ا بار كتساوي دائما هي واحد ناقص بي دو ا. هذه ممكن تفهمها منين جات. علاش؟ لان منين جاتنا هاد النتيجه هادي، جاتنا من هنا، لان الا شفنا مزيان عندنا الكاردينال دو ا بار قلنا كيساوي الكاردينال اوميغا ناقص الكاردينال دو ا. ديفينيسيون ديال ليفينمون اوبوزي. الا قسمنا هنا على الكاردينال اوميغا اللي وهنا قسمنا على كارت اوميغا وقسمنا على كارت اوميغا، كارت ا على كارت اوميغا هي بي دو ا. كارت اوميغا الا قسمتي على كارت اوميغا هي واحد. كارت ا بار الا قسمتي على كارت اوميغا هي بي دو ا بار. وبالتالي هنا اذا ديفينيسيون ديال اولا بروبريتي ديال سميتو ديال ليفينمون كونترير بي دو ا بار كتساوي واحد ناقص بي دو ا. بالنسبه لليونيون بي ديال ا يونيون بي كتكون ديما هي بي دو ا زائد بي دو بي ناقص بي دو ا انتر بي. في حالة إلا كان أو بي دو ايفيرمون اللي هما متى يعني الانترسيكسيون ديالهم تيساوي لو فيد، ديك الساعة البروبابيلتي ديالهم غتكون هادي غتكون تساوي زيرو، وغتبقى لنا بي دو ا يونيون بي كتساوي بي دو ا بلس بي دو بي. نمشيو دابا بالنسبة للدرس. اليوم إن شاء الله تعالى في هاد الحصة هادي غادي نركزو غير على هاد الثلاثة، على أساس أنه في الحصة الجاية أو الحصة المقبلة نركزو على البروبا كونديسيونيل و لانديبوندونس دي زيفينمون ياك. وحصه اخرى نديرو لا لوا بينوم، نديرو الفاريابل الياتوار ولي تيرم اللي معاه. وفي حصه اخيره نديرو لا لوا بينوميال. بالنسبه لهنا نبداو بالتمرين الاول. هنا في البروفا غنبداو بالتمرين الاول. هنا عندنا، لاحظوا معايا مزيان، عندنا ان ساك كونتين 7 بول، 2 بول بلونش، 3 روج اي 2 نوار. اون تيغ سيميلطانيمون او هازار 3 بول دو ساك. اذا الله يرضي عليكم بقاو دائما في التمرين اللي خدامين فيه شوفوا النوع ديال التيراج، لان الا ما عرفتيش التيراج ما تعرفش واش غتستعمل كومبينيزون ارونجمون ولا ان لا بويسونس بي. لا كيسيون الاولى كارت اوميغا، في افتراض ما كانش هذا السؤال كاع في التمرين غنحسبوا كارت اوميغا، لان لا ديفينيسيون ديال البروبا فيها الكارت اوميغا في المقام، وبالتالي حنا الديفينيسيون ديال البروبا ديال ليفينمون راهي كارت اوميغا في المقام، وبالتالي حنا اوبليجي نكونوا حاسبين الكارت اوميغا. اذا هنا نبداو. هنا قال لنا مثلا كارت اوميغا، حنا عندنا شحال من بول؟ عندنا هنايا عندنا سيدي هنا جو بونس 7 ديال لي بول، ها هما 2 4 7 ديال لي بول، وغنتيرو منهم اونتير 3. اذا سي 3 بارمي 7. الطريقه اللي كنا كنحسبوا بها هاد الكومبينيزون كنبداو من 7 وكنهبطوا، كنديروا لو برودوي ديال 3 فاكتور ا بارتير دو 7 ونجيو نازلين 7 ونحسبوا 3، 7 6 5. اذا هادشي درنا، وكنقسموا على هذا فاكتوريال على 3 فاكتوريال. 3 فاكتوريال 3 فوا 2 هي 6، نختازوا 6 مع 6 بقى لنا 35. ليفينمون ا قال كالكولي دابا لا بروبابيلتي دي زيفينمون سويفونت. دابا هنا قالنا في هذا ليفينمون هذا اش قال لنا؟ قال لنا بغينا نتيريو اش دو بول روج اي اون بول بلونش. يعني نحدوا لنا بالضبط، يعني انا ما كاينش عندنا شي بروبليم، لان محددين لنا شحال هو اللي باغي نتيريو. اذا باغي نتيريو دو بول بلونش دونك دو روج باردون، دو بول روج، وباغي نتيريو معاهم اش؟ وباغي نتيريو معاهم اون بول بلونش. ها هي، اذا جوج ديال لي روج معاهم وحده بلونش. بعدا الاوردر ما عندناش لاننا كنتيريو سيميلطانيمون. اذا غنديرو اش؟ غنديرو كاردينال دو ا ايكال اش سي 2 بارمي 3، لان الحمرين هما قدامكم، وحده جوج ثلاثه. غنتيريو 2 بارمي 3، وغنتيريو معاهم وحده اون بول بلونش وحده بارمي 2. ان بارمي 2 سي 2 بارمي 3 كتساوي 3، سي ان بارمي 2 كتساوي 2. وتذكروا بان ملي كيكونوا هادو متابعين في الترتيب كتكون لنا ان وهنا ان بلس ان، كناخذوا ان بلس ان. يعني الا كانت عندنا سي 2 بارمي 3 راه سي 3، كان سي 3 بارمي 4 راه 4. اذا سي 2 بارمي 3 سي 3، 3 فوا 2 سي 6. صافي. دابا اش عرفنا؟ اذا طونكو حنا عرفنا البي دو ا، اذا دابا عرفنا الكارد ا، اذا غنحاولوا نعرفوا البي دو ا. اذا شنو الاحتمال ديال ليفينمون ا؟ اذا البروبابيلتي ديال ليفينمون ا هو الكارد ا سور كارد اوميغا. كارد ا 6، كارد اوميغا
35. اذا 6 sur 35. نمشيو دابا ليفينمون بي. ليفينمون بي في هذا التمرين هذا هو قال لنا نحسبوا بوغ اوبتونير دي بول دو ميم كولور. اذا بغينا دي بول دو ميم كولور، حنا اصلا كنتيريو ثلاثه سيميلطانيمون، اذا هذا امبوسيبل وهاد لي نوار امبوسيبل. اذا شنو هي لا بوسيبيتي؟ سي هما لي بول روج، يعني غتكون سي 3 بارمي شحال؟ بارمي 3. اذا ليفينمون بي غيكون هو دي 3 روج، يعني سي 3 بارمي 3 كتساوي 1. دونك لا بروبابيليتي ديال ليفينمون، البروبابيليتي ديال ليفينمون بي غتكون كارت بي سور كارت اوميغا 1 sur 35. نمشيو دابا ليفينمون سي. ليفينمون سي فيه هنايا لو تيراج بوغ اوبتينير اون بول روج اكزاكتومون، يعني بغينا وحده حمراء اكزاكتومون، يعني هنا غنديرو روج افيك دو روج باغ. لي روج باغ شكون هما؟ هادي وهادي وهادي وهادي، راهم 4 اللي هما روج باغ. اذا هنا في ليفينمون سي غنقول بعدا ليفينمون سي شنو بالنسبه لنا؟ غيكون هو دو بول روج اي اون بول روج باغ. واش وحده، واش بغينا هنا دو روج اكزاكتومون ولا اون بول روج اكزاكتومون؟ بغينا غير اون بول روج اكزاكتومون، يعني هنا دونك عندنا جوج ديال لي بول، بغينا وحده روج يعني وحده بارمي 3 وغتكون سي 2 بارمي 4. دونك عندنا وحده روج اي دو نون روج. لا بول روج وحده بارمي 3. لي بول نون روج عندنا 2 بارمي 4. سي 2 بارمي 3 سي 1 بارمي 3 سي 3. سي 2 بارمي 4 سي 6. 6 fois 3 18. اذا 18 sur 35. نمشيو دابا اكزامبل ثاني. اذا ليكزامبل الثاني عندنا فيه ها قدامكم. دونك ان ساك كونتيان 3 ديال لي بول فيرت، ها هما 2 بول روج، ها هما 3 بول روج باردون وجوج ديال لي نوار اون تير سيميلطانيمون. اذا هذه مهمه، دونك هنا مهمه بزاف، هذه نبقى نسطروا عليها حنا في الورقه ديالنا في ليكزامان. اذا اون تير سيميلطانيمون وازر 3 بول دو ساك. اذا هنا عطاونا دي زيفيرمون ا بي سي دي حتى الاو اف، وطلبوا منا نحسبوا بي دو ا بي دو بي بي دو سي بي دو دي، وعطاونا هنا الانترسيكسيون، عطاونا هنا ليونيون. سي بون. نبداو دابا. اذا اول شيء غنحسبوا هو الكارت اوميغا اللي محتاجينه. شحال عندنا من بول هنا في هذا التمرين؟ عندنا 8 ديال لي بول. دونك وشحال كنتيريو؟ 3. اذا محتاجين كارت اوميغا. اذا كارت اوميغا اش غيكون عندنا؟ سي 3 بارمي 8. ها هي غنحسبوها 56 ها هي قدامنا. دابا نمشيو ليفينمون ا. ليفينمون ا قالنا بغينا اوبتونير 3 بول روج، قال بغينا 3 حمرين. اذا 3 ديال لي روج، اذا ما غيكون عندنا الا اش؟ سي 3 بارمي 3. اذا هو واحد لان اصلا عندنا 3 وبغينا منه. اذا 3، اذا غتكون عندنا البروبابيليتي ديال ليفينمون ا غتكون هي 1 كارت ا سور كارت اوميغا، يعني 1 سور 56. ها هي قدامنا ليفينمون هذا ليفينمون ا. نرجعو دابا ليفينمون بي. ليفينمون بي قال لنا pour obtenir une boule noire et deux vertes. اذا بغينا وحده نوار وجوج ديال لي فيرت. اذا هنا وحده نوار وجوج ديال لي فيرت. اذا وحده نوار، دونك هنا واش دو نوار ولا وحده لي نوار؟ اذا رجعنا للتمرين فيه اون بول نوار اي دو فيرت. اذا هنا درت انا العكس، نصح. اذا رديتها بوغ اوبتونير اون بول فيرت اي دو نوار. اذا هنا اذا رجعنا بدلتها، اذا هنا جوج ديال لي نوار وحده فيرت. اذا الكارت بي غيكون بالنسبه لي نوار سي 2 بارمي 2 لان عندنا جوجات. بالنسبه للخضراء 1 بارمي 3. 2 بارمي 2 سي 1. هنا فوا 3 سي 3. بالنسبه للكارت دونك هنا الا بغينا البروبيتي ديال ليفينمون بي اش غتكون؟ سي لو كارت دو بي سور كارت اوميغا. كارت بي شحال؟ هو 3 على كارت اوميغا اللي هي 56. Alors, on passe نمشيو دابا l'événement سي. l'événement اللي هو سي pour obtenir une boule de chaque couleur. اذا بغينا كره من كل لون. اذا بغينا غناخذ وحده نوار وحده روج وحده فيرت. دونك هنا غادي نرجعوا. اذا وحده، اذا ها هي دونك بالنسبه ليفينمون سي وحده اللي هي روج وحده فيرت وحده نوار. دونك بالنسبه للروج غنتيريوها بارمي اش، يعني وحده بارمي شحال من وحده روج عندنا؟ بارمي 3. لو نوار وحده، لا بول نوار وحده بارمي اش؟ بارمي 2. ولا بول فيرت وحده بارمي 3. اذا غنديرو هنايا. اذا غتكون عندنا ليفينمون سي سي 1 بارمي 3 فوا سي 1 بارمي 3 فوا سي 1 بارمي 2. 3 فوا 3 سي 9 فوا 2 سي 18. دونك لا بروبابيليتي ديال ليفينمون سي غتكون هي سي لو كارت دو سي سور كارت اوميغا، يعني 18 sur 56 égale 9 sur 28. نمشيو دابا ليفينمون جو بونس ليفينمون دي. دي قالك بوغ اوبتينير اون سول بول نوار. اذا بغينا واحد الكره وحده تكون كحله. اذا هنا وحده اللي نوار يعني صديق غتكون اون تير 2. دونك غتكون عندنا نوار يعني ان اي جوج ديال لي ان باغ.
اذا رجعنا للديفينيسيون غتكون فيها ان اي جوج ديال لي ان بار. بالنسبه لي ان غنسيرو شحال من ان بار عندنا في التمرين دابا هنا، الا كانوا عندنا جوج ديال لي نوار يعني لي ان بار هما 6. دونك هنا غتولي عندنا الا رجعنا ليكزيسير غتولي عندنا سي ان بارمي شحال، غتكون عندنا سي ان بارمي 2 هذا النوار، واللي هما اللي ان بار سي ان بارمي 6. اذا 2 فوا 6 سي 12، اذا 12 سور 56 كيغال 3 سور 14. رجعوا دابا ليفينمون اللي عندنا ليفينمون الاخر هو ليفينمون كنظن ليفينمون او. بغينا او موان اون بول فيرت. انا هنا في هذا التمرين ديال او موان راه يعني يا وحده يا جوج يا ثلاثه، يعني وحده يعني غنديرو في بار في بار او في بار او بيان ثلاثه ديال لي في. علاش ما نخدموش بليفينمون اللي هو كونترير؟ شنو هو او بار غيكون في نظركم الا قلنا او موان اون بول فيرت؟ يعني لو كومبليمون ديالو حنا اش كتعني بعدا؟ هذه كتعني يا وحده خضراء يا جوج خضرين يا ثلاثه. اذا شنو ليفينمون اللي ما دوناش عليه هو انهم يكونوا كلهم دي في بار. اذا هو ليفينمون كونترير. اذا هنا الا خدمنا بليفينمون كونترير ديال هذه او بار غيكون عندنا ساهل، لان اللي هما في بار هما شحال من وحده في بار؟ خمسه. ساهل نحسبوا البروبا ديالهم ونستنتجوا ديك الساعه البي دو او. اذا نخدموا هنا بليفينمون كونترير. اذا هنا غتولي عندنا او بار او هذه راه ماشي او، هذه راه او بار هذه. دونك ماشي ليفينمون هذا ليفينمون او بار. اذا او بار اش كيكون عندنا هو سي جي بار جي بار جي بار نو سي با سي في بار، يعني في بار يعني ثلاثه ديال لي نون ثلاثه ديال لي بول اللي هما ماشي خضرين. دونك في بار دونك حنا خدينا ثلاثه ديال دونك هنا في بار. اذا الكاردينال او بار غتكون سي 3 بارمي 5. سي 3 بارمي 5 سي 10. دونك وفي التالي غتولي عندنا البي دو او بار هي كاردينال او بار سور 4 اوميغا، يعني غتكون 12 سور 56 يعني هي 5 سور 28. حنا دابا بغينا هذا ليفينمون اش؟ هذا ليفينمون بي دو او، وحنا بغينا هذا بي دو او بار، وحنا بغينا بي دو او كتساوي 1 موان بي دو او بار، يعني 1 موان 5 سور 28 هي غطينا 23 سور 28. حنا لقينا ليفينمون احسن من اننا نخدموا بليفينمون او. غيكونوا بزاف ديال لي كا، وتذكروا دائما ملي كيكونوا شي مازال هاد التمرين هذا ملي كيكون اونتير سيميلطانيمون راه ما كيطرحش مشكل. راه ملي كيكون عندنا بروبليم ملي كيكون سكسيفمون افيك غوميز ولا سون غوميز وعندنا الاختلاف ديال لي بول خصنا نديرو لوردر ونخافوا نساوه ولا شي حاجه، المهم كنفضل نديرو الا كان عندنا لا بوسيبيتي نديرو ليفينمون كونترير نديروه. نمشيو دابا ليفينمون اف بوغ اوبتونير اكزاكتومون اون بول روج. بغينا وحده اكزاكتومون، دونك غتكون روج ار افيك دو ار بار. ار بار هما هادو شحال من وحده ار بار؟ هما خمسه، ولا ار هما ثلاثه، يعني غناخذوا وحده من هاد الثلاثه وغناخذوا جوج من هاد الخمسه هادو. اذا غتكون عندنا دونك البروبا ديال ليفينمون اف غتكون هي ار افيك دو ار بار، يعني سي 1 بارمي 3 فوا سي 2 بارمي 5 ايكال 30. من بعد الا بغينا نحسبوا 30 سور 56 سي 5 سور 28 الا اختزلنا، 15 سور 28 الا اختزلنا. نمشيو دابا ليفينمون اف انتر او. نقراو اف انتر او. اف انتر او واحد ايفينمون جديد غنجيبوه حنا لروسنا من خلال ليفينمون او و ليفينمون اف. نقراوهم بشويه هنا. بوغ اوبتونير اكزاكتومون اون بول روج. اذا هذا ليفينمون اف، اذا هكاك. وفي ليفينمون او بوغ اوبتونير او موان اون بول فيرت، يعني غتكون عندنا على الاقل وحده خضراء، يعني كاينه وحده خضراء وكاينه وحده حمراء. يعني هنا غيكون ليفينمون غتكون فيه واحد الغوج كاينه وكاينه واحد الفيرت، ولكن الاشكال اللي كاين باقا الثالثه. ديك الثالثه مع هنا كاينه او موان، ركزوا معايا مزيان، هذيك الثالثه فيها او موان ياك. اذا هنا لو تيراج اش غنتيريو اذا هنا في الانترسيكسيون باش نعاود نركزوا عليها مزيان. هنا في الانترسيكسيون اش قلنا؟ هذا يعني غتكون اذا مشينا لهاد الانترسيكسيون هذا اللي بغينا نعرفوه دابا اوتوماتيكمون واش غتكون عندنا هنا. اذا هنا غنكتبها انا باش تبقى عندنا. غتكون عندنا بول غوج، اون بول غوج راه كاينه وحده غوج كاينه زيد، وكاين عندنا اش، وغتكون عندنا وحده خضراء كاينه زيد، وغتكون عندنا وحده بقى لنا الاشكال في ديك الاخرى. هذيك الاخرى راه بعدا اول شيء وحده غتكون غير باش نرضيو ليفينمون اف راه درت وحده حمراء، وباش نرضيو هاد ليفينمون او درت وحده خضراء. ولكن هذا راه قال لك اومو ماشي قال لك اكزاكتومون، يعني كاينه لا بوسيبيتي تعاود الخضراء دو فوا. افتراضا كانت غير وحده، حيت اوموا وحده ولا جوج ياك، حيت عندنا اصلا بقاو عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي. اذا هنا ملي غتقول وحده بقات لك الثانيه
الثالثه غتكون اوتوماتيكمون نوار. علاش ما نديروهاش حيت الا قلتي هنا في باغ، اش غيولي عندك المشكل في باغ؟ تقدر تعاود لك الغوج في المره الثالثه، وبالتالي باش تضمن بان الحمر ما يتعاودش غناخذ وحده غوج، غناخذ وحده اللي هي فيرت، وغناخذ الاخرى ان. او بيان كاين عندنا حاله اخرى، هو ناخذ اش؟ ناخذ الغوج وناخذ الفيرت ونعاودو ناخذ وحده اخرى، وديك الساعه في هاد ليفينمون ولا هذا ولا هذا راه فيهم وحده حمراء اكزاكتومون، وفيهم او موان دوبل فيرت، اما وحده ولا جوجات. متفقين؟ اذا هنا الا بغينا نرجعوا داك ليفينمون ديالنا راه هادشي اللي خصنا نلقاو فيه هذا، يعني ليفينمون ديالنا هادشي اللي غادي نلقاو، يعني غادي نلقاو بالضبط ار في ان او بيان ار في في. لو تيراج ديال لابول اللي هي غوج وحده باغمي 3، لابول الاخرى الثانيه الفيرت وحده بارمي 3، لو نوار لابول نوار باردون وحده بارمي 2. بالنسبه هنا هاد لابول روج وحده بارمي 3. بالنسبه لهاد اللي هما خضرين 2 بارمي 3 غنحسبوا هادي غادي نلقاو فيها 27. اذا دونك ديك الساعه غتكون البروبا ديال ليفينمون ا انتر او انتر اف غتكون هي 27 sur 56. بالنسبه ليفينمون ديال لونيون، لا ديفينيسيون ديال لونيون هو هذا بي دو اف. دونك طونكو ان هادو ماشي لانترسيكسيون ديالهم ماشي ايفينمون اللي هو امبوسيبل، اذا ايفينمون اللي حسبناه لقينا النومبر دو بوسيبيليتي ديالو، اذا غيكون عندنا ديك الساعه بي دو اف يونيون او غتكون بي دو اف بلس بي دو او ناقص بي ديال الانترسيكسيون ديالهم. هذه راه ديجا حسبناها لقينا فيها هاد بي دو اف، راه حسبناها ها هي لقينا فيها 30 على 56. بالنسبه للبي دو او حسبناها ولقينا فيها ها هي لقينا فيها 23 sur 28. دونك لقينا فيها 23 sur دونك هنا وي، دونك هنا الا ضربنا غتولي هنا يعني غتولي 46. دونك هنا 46 sur 50، لان هنا نسيت هنا عندنا 28. دونك هنا طونكو ان كاينه 28، اذا هنا درت داك كوريجيت هذيك 23 sur 28، دونك غتولي 46 sur 56. وملي غنجمعو غادي نلقاو 7 sur 8. اذا المهم اهم حاجه هي ديفينيسيون ديال لونيون، هو البروبا ديال الاول زائد البروبا الثاني ناقص البروبا ديال لانترسيكسيون. نمشيو دابا لجوج ديال التمارين اخرين. غنخدم معكم لي زيكزامان ناسيونال دونك اكزامان ناسيونال سيسيون نورمال يعني الدوره العاديه ديال 2019، وغنخدموا حتى سيسيون دو غاتراباج. الوغ نبداو دابا سميتو بهاد ليكزامان هذا ديال العام الفايت. اذا عطاوهم هنايا لاحظوا معايا مزيان، عطاوهم واحد لي كونتيان شحال عندنا الكونتيان عندنا لي بول فيرت هما 3 و6 ديال لي روج ووحده اللي هي نوار. اون تير او هازار اي سيمultanément، هنا مهم هاد سيمultanément يعني في دقه واحده 3 بول. on considère les événements suivants. On a A obtenir 3 boules vertes, B obtenir 3 boules de même couleur, ou on a obtenir au moins 2 boules de même couleur. Et là on a montré que P2A P2 au calculer P2C. نبداو دابا بالإيفينمون A كنظن ايفينمون واضح 3 بول فيرت، يعني قالك 3 خضرين. قبل ما نبداو في التمرين خصنا نحسبوا الكارت اوميغا، سي 3 باغمي 10 ونحسبوه غادي نلقاو فيه 120. بالنسبه لهنايا هنا بالنسبه سميتو ليفينمون ا قلنا هو 3 ديال لي فيرت، يعني غتكون سي 3 بار متر 3 لان عندنا 3 ديال لي فيرت، 3 بار متر 3 كتساوي 1. وهنا غيكون البروبا ديال ليفينمون ا غتكون هي شحال البروبا ديال ليفينمون ا غتكون هي سي لو كار دو ا سور لو كار اوميغا، يعني غتكون 1 سور 120. وداكشي اللي مطلوب منا حنا في ليكزامان ناسيونال اللي كان عندنا هنايا مطلوب منا هو هذاك. بالنسبه عطاونا هنا ليفينمون بي، ليفينمون بي كان هو بوغ اوبتينيغ 3 بول دو ميم كولور ستادير اش يا 3 خضرين يا 3 حمرين. بالنسبه لابول نوار كاين غير وحده ميمكنش، لان ميمكنش لان كنتيرو سيمultanément. كان يمكن في حاله وحده الا كنا كنتيرو سكسيفمون افيك بروميس كان يمكن، ولكن دابا ميمكنش. اذا دابا اما 3 ديال اش دونك بغينا دي بول دو ميم كولور، اما 3 ديال لي فيرت او بيان 3 ديال لي روج، يعني غتكون اما سي 3 بارمي 3 او بيان سي 3 بارمي 6. اذا هنا غتكون عندنا دونك ليفينمون اللي هو ليفينمون بي
غيكون عندنا ليفينمون بي اللي بغينا نشرحو غيكون هو هذا، اما 3 ديال لي روج او بيان 3 ديال لي فيرت. دونك سي 3 بارمي 3 بالنسبه لي فيرت و سي 3 بارمي 6 بالنسبه لي روج، غنحسبوها غادي نلقاو فيها 21. وديك الساعه غتكون عندنا البروبا ديال ليفينمون بي غتكون هي الكارت دو بي اللي سيو كارت اوميغا، يعني 21 سور 120 عطينا 7 سور 40 الا اختزلنا. وهذاك الشيء هو هذاك هي النتيجه اللي مطلوبه منا في هنا. بالنسبه ليفينمون سي قال لك اوبتونير او موان دو بول دو ميم كولور، يعني يكونوا عندنا على الاقل جوج ديال الكرات فيهم نفس اللون، يعني يقدر يكونوا غير عندنا جوج فيهم نفس اللون، يقدر يكونوا عندنا ثلاثه اللي فيهم نفس اللون، متفقين؟ يعني هذا هو ليفينمون. يعني الا بغينا نديطايو ليفينمون غيكون هو اش، يعني ليفينمون سي انا غنجاوب عليه بجوج الطرق. وشوفوا الطريق اللي بانت لكم سهله خذوها. اذا ندير ميثود واحد، اذا الميثود واحد غتكون هادشي، اما يكونوا جوج حمرين وديك الساعه دو كولور ومعهم وحده نو روج، او بيان جوج ديال لي فيرت معهم وحده نو فير نو. دونك هنا معاهم ماشي هنا خصها تكون في بار باش نضمنوا بانه كاين عندنا جوج ديال لي كولور، جوج ديال سميتهم جوج ديال لي فيرت، او بيان يقدر يكونوا ثلاثه بهم حمرين او بيان ثلاثه بهم خضرين. اذا بالنسبه لي بول روج هما سي دو بارمي 6 معاهم وحده نون روج وحده بارمي 4، ولا جوج ديال لي فيرت سي دو بارمي 3، واللي نون فيرت هما سي 1 بارمي 7، واللي يكونوا كاملين حمرين سي 3 بارمي 3، واللي يكونوا كاملين خضرين سي 3 بارمي 6. غطينا 102. وديك الساعه غيكون عندنا البروبا ديال ليفينمون سي غتكون هي كارت سي سور كارت اوميغا، غطينا 102 سور 120 غطينا 17 سور 20. علاش ما نخدموش بدوزيام ميثود، غنخدمو بليفينمون اللي هو اوبوزي. شنو هو لوبوزي ديال هادشي كامل؟ هذا ماشي السي وانما السي بار. اذا شنو هو ليفينمون اللي غيكون اوبوزي ديال داك ديال ليفينمون سي؟ عندنا السي هو تكون عندنا يكونوا عندنا على الاقل جوج الوان، اش قلنا او موان دو كولور، يعني هي دو كولور. رجعنا ليفينمون، اذا هنا قال لنا اش؟ قالنا او موان دو كولور، يعني اش غيكون عندنا؟ يكون عندنا او موان دو بول دو ميم كولور، اما يكون عندنا جوج اللي عندهم ميم كولور ولا يكون عندنا ثلاثه اللي عندهم ميم كولور. اذا ليفينمون اوبوزي هو يكون عندنا قل من جوج ديال لي بول اللي عندهم ميم كولور، يعني تكون عندنا وحده دو شاك كولور. يعني هذا هو ليفينمون اوبوزي ديال هذا. يعني الا خدمنا هنا التمرين بليفينمون اوبوزي غنطيحو فاش؟ غنطيحو في ليفينمون اللي هو سي بار. اش غيكون وحده حمراء ووحده اللي هي اش، اللي هي كنظن في اللون الخضر، ووحده في اللون اللي هو لو نوار. وديك الساعه اش غتولي عندنا؟ تولي عندنا ار في ان في هاد ليفينمون هذا. واش ماشي لو كومبليمون ديال هذا فيه جوج حمرين جوج خضرين ثلاثه حمرين اذا ليفينمون اللي ما تذكرش هو تكون غير وحده من كل لون. ملي غنحسبوها غعطينا 18. ملي غنمشيو نحسبوا الكارت ديال سميتو الكارت ديال ليفينمون اللي هو السيبار، اش غيكون عندنا؟ غيكون عندنا ماشي البي دو سيبار غيعطينا اش؟ غيعطينا 3 سور 20. وديك الساعه ملي غنبغيو نستنتجو البي دو سي غتكون 1 موان بي دو سي بار، يعني غتكون 1 موان 3 سور 20 اللي هي غتوحد تعطينا 17 سور 20. اذا حنا حسبناها دابا بجوج ديال لي ميثود، وكتبان لي الميثود ديال ليفينمون اوبوزي سهله من الميثود ديال الاولى، وكل واحد يشوف شنو هي الميثود اللي بانت ليه ساهله. اذا دابا غنمشيو نمشيو للتمرين الاخر اللي هو التمرين رقم 4 اللي غنبروبوزي عليكم، اللي هو ليكزامان ناسيونال ديال العام اللي فايت، سيسيون دو غاتراباج. هنا عطاوهم تقريبا واحد ليون كونتيان شحال من بول فيه 6 ديال لي بول. عطاونا هنا وحده روج، دو بول بلونش وثلاثه ديال لي نوار. ها هما قالك اون تيغ او هازار اي سكسيفمون افيك ريميز. اذا هنا هما سكسيفمون افيك ريميز يعني كاين لوردر وغنستعملوه ان على بويسونس بي. 3 بول غناخدو 3. ليفينمون ا كان هو لي 3 بول تيغي سون دو ميم كولور، يكونوا نفس اللون. ليفينمون بي ما تكون في دوك لي بول حتى شي وحده اللي هي سميتو اللي هي بيضاء، يعني يكونوا كلهم بيبار. وبالنسبه لليفينمون سي il اكزاكتومون دو بول بلونش بارمي لي بول تيري، يعني يكونوا جوج ديال لي بول اكزاكتومون. اذا هنا غادي نمشيو نحسب نعرفوا ليفينمون بعدا كارت اوميغا غيكون 6 على بويسونس 3 لاننا خدامين افيك ريميز يعني ان على بويسونس بي. دونك ان على بويسونس بي غنطيحو فاش؟ غنطيحو في 6 على بويسونس 3 لان عندنا 6 بول وغنديرو لهم 3.
بالنسبه ليفينمون ا قال لك بغينا في ليفينمون ا يكونوا دو ميم كولور، راه لي ميم كولور راه حتى الحمراء ممكن، علاش؟ لانك تاخذها وتردها. اذا غتكون الحمراء يعني عندنا واحد وغنتيريو يعني 1 على بيسونس 3. وبالنسبه لهاد البيضات هادو غناخذوا منهم يعني ناخذوا كره ونردوها ونعاود ناخذوها ونعاود نردوها، يعني غتكون 2 على بيسونس 3. وبالنسبه لي نوار غتكون 3 على بيسونس 3. وبالتالي هنا ليفينمون ا غيكون ار او بيان بي او بيان ان. يعني الكارت ديالو اش غيكون عندنا؟ الكاردينال ديال ليفينمون غيكون هو 1 على بيسونس 3 بلس 2 على بيسونس 3 بلس 3 على بيسونس 3، نحسبها عطينا 36. و 36 ملي غنحسب بي دو اب 36 سور هذا غعطينا 1 سور 6. اذا كارت ا سور كارت اوميغا الا اختزلنا غنطيحو في 1 سور 6. بالنسبه ليفينمون اللي هو ليفينمون بي، بي قال لنا ما تكون عندنا حتى شي بول اللي هي بلونش بارمي لي بول تيري. يعني هنا بحال كيقول لنا غادي ناخذوا اش؟ غناخذوا لي بيبار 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 بيبار. دونك هنا اذا غيكون عندنا ليفينمون هو اش؟ هو بيبار بيبار بيبار. دونك ملي غناخذوا بيبار اذا الكاردينال دو بيش غتكون لي بيبار هما 4. اذا 4 على بويسونس 3 عطينا اللي العدد الا شديناه وكتبناه واختزلناه غنبقى لنا. دونك البروبابيليتي ديال ليفينمون بي غتكون هي 8 سور 27 الا اختزلنا. متفقين؟ لان 4 على بويسونس 3، لان لي بيبار هما 4 ديال لي بيبار اللي عندنا في التمرين. هادو هما لي بيبار 1 2 3 4، وحنا كناخذوا 3 ديال لي هما. نمشيو دابا ليفينمون الاخراني. ليفينمون هنا سي. ليفينمون سي قال لك il y a exactement deux boules blanches parmi les boules تيري، يعني جوج ديال لي بول بلونش، يعني بي وحده نو اللي ماشي بلونش. دونك غتكون عندنا ليفينمون سي الا بغينا نشرحوه غيكون عندنا هو بي باغ. وهنا الحاجه الوحيده خصنا نحضروا معاه انه كاين لوردر. علاش؟ لان كان لو تيراج سكسيفمون افيك روميز او بيان سون روميز كاين لوردر. وهنا عندنا لي بول ديالنا، عندنا دو بول بلونش وحده نون بلونش. اذا بالنسبه لي بلونش هما 2 على بويسونس 4، اللي ماشي بيضاء دونك سي 4 على بويسونس 1 فوا لوردر. اذا 2 بلس 1 3 فاكتوريال سور 2 فاكتوريال فوا 1 فاكتوريال غطينا 48. ومن بعد الا مشينا حسبنا درنا لا ديفينيسيون ديال البروبا ديال سي غتكون هي الكارت دو سي سور كارت اوميغا. ملي غنحسبوها غنلقاوها 2 سور 9. اذا من خلال هذا الفيديو هذا حاولت ندير معكم بشكل سميتو مختصر لا ديفينيسيون ديال لا بروبابيليتي ديال واحد ليفيرمون عادي. ودرنا ديال لونيون ديال لوبوزي. غتلقاو اون باراليل سي ديكزيرسيس فيها التمارين ديال باش تخدموا بروميير بارتي، ومن بعد افونسيون ندوزو للفقرات الاخرى. والله يسخر.